وقابلت كتير فرشولي عشان الأرض حرير، وشفت كتير ما شفتش زي حبيبي أمين. قابلت كتير فرشولي عشان الأرض. غدغد غدغدة كما يحبوا ال fans نتاعها يسميوها. هذا جريدي ضيفة اليوم مساء الخير تونس، أنستنا وحبيناها تبدا هي في المسابقة معنا، تحضر بالاستديوهات خصيصا من تونس العاصمة باش تفرح ب les fans نتاعها اللي تذكرنا ما شاء الله موجودين في مختلف بلدان العالم العربي. غادة جريدي تحضر بحذانا لأول مرة في إذاعة صفاقس، تنورنا بصوتها المزيان. كنا أول نغمة عديناه هو زي العسل رفقة الفنان صابر الرباعي، كان ضيف ستار أكاديمي في نسخته العاشرة. مهدي اليوم أجواء مش عادية في الاستديو. جو سمح برشا، عسلتكم الناس كلها، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. 10 دقائق بعد 5 نتاع العشية، زي العسل والعسل الحر الحق اللي جانا من تونس العاصمة واللي اعطت بصمة خاصة للشباب التونسي والانقذ في ستار اكاديمي. تنورنا اليوم في بلاتو استوديو الحرية، مرحبا بكم مستمعينا في سيمفونية تبدا تتواصل ان شاء الله ل8 نتاع الليل. عندنا جو طالع على الكرسي وتوصلني تقول لي قلت لها ابدا نشط انت، قالت لي الكره عندك انت، donc انت في ال sport الكره عندك انت. هذا اهلا وسهلا مرحبا. أول مرة معناها جيت صفاقس، ديما تجي صفاقس. هذه كلمة عندك حبايبك عندك أصحابك هنا، ماهيش حكاية كده، مش حتى تو الموسيقى نتاع أول مرة في إذاعة صفاقس. أول مرة. هو مش حط هكاكا، مش نعملوا اليوم صار في الصوت في ال animation، نشوفوا الإذاعة est-ce que تاخذ لوكي ولا نجموا مستقلة. يلا أعطينا الموسيقى الخاصة، يلا هاي بدينا ال animation، هاي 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 من جديد مثل ما عودتكم مع غادة غدغد غدغدة كل شيء أحلى. هاي هايدي أنا راح هايدي الغدوة أقول لك هاي. شو قطعة مني تلازمني كما نفسي كما روحي كما فني، وأعودها بأشواق كعود الطير للفنان، وأعودها بأشواق كعود الطير للفنان. هنا أصلي وميلادي، هنا أصلي وميلادي، هنا أهلي، هنا سكني. الله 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 الله. باش نختم في 30 ثانية تليفون من المغرب، ما يسالش باش المستمع الكريم المغرب. ذكرتك والسما مغيمة، ذكرتك والسما مغيمة وعليك الروح محتارة، مدر الدمعة من العين مدر.